بالنسبة للفريق الوداد البيضاوي، الوداد سيناو مع جوج ديال les arrières droits. مع السلام عليكم. البارح زهير المترجي فيناليزاو معاه وصافي وسيناو معاه زهير المترجي. سيناو مع واحد الوليد ولد بلجيكا سميتو محمد بوشواري arrière droit. سيناو مع داك ديال فتح سباته وليد عاتق تا هو arrière droit. ودابا كيتسناو يوصلوا الوراق ديال واحد l'avant-centre، واش غيفكوا معاه ولا ما غاديش يفكوا معاه. avant-centre هو اخر انتداب الفريق الوداد البيضاوي. هادو هما اللعابه رسميا، بوشواري وعاتق، عاتق ديال فتح سباته، وبوشواري لعب شوية في بلجيكا ولعب شوية في فرنسا وداكشي، وزهير المترجي، وزيد ديك الجوقه اللي كانت جات، البرازيلي الهولندي كي لورش، زيد هذوك الواسطي سميتو مول الطواجن سميتو هذاك l'avant-centre اللي جا من الفتح سميتو مشات لي السمية هذاك. المهم هادو هما هاد الساعة هادشي شي 9 شي 10 ولا 11. هادشي اللي كاين دابا بالنسبة لفريق الوداد البيضاوي. بالنسبة للوداد التونيات، كاينين التونيات الجداد غيتحل في، غيخرجوا التونيات الجداد ديال الوداد وغيتحل هذاك store ديال الوداد اللي في بن جلون السيمان الهنوري هذاك الطواجن، هنوري الطواجن هو هذاك فورما وداك الشيء هنوري. قلنا store ديال الوداد غيتحل store ديال الوداد السيمانة ديال البطولة، غيلعبوا هما في الاخر السيمانة، غيتحل الاثنين باش يلا ياخذوا الناس التونيات ديال البطولة، لان التونيات البطولة ماشي هو التوني اللي لعبوا به coupe du monde وهاد الماتشات amicaux. غيتحل store ديال بن جلون غيكونوا فيه هو store الاخر، غيكونوا فيه التونيات الجداد ديال هاد العام ديال البطولة. كيف قلنا في السيمانة الثانية ديال من بعد les dates FIFA، البطولة غتكون في ال week-end، غيتحل الاثنين، غيتحل store ديال الوداد فيه التونيات الجداد ديال الوداد. بالنسبة لجبران، قلتي لي جبران، كنظن جبران الوداد كانوا تفاهموا معاه، كان قادوا معاه كل شيء وتفاهموا معاه في كل شيء. كانوا تفاهموا على انهم غادي يعطيوه واحد 400 بيد من يخرج الحكم النهائي وداك الشيء ويكملوا ليه فلوسه ويجمعوا ليه كاع داك الشيء، تسالي بواحد 1,800,000,000. تفاهموا دوزوا ليه الفلوس، امور كلها مشات بخير وعلى خير. واحد الوقيته داروا معاه باش يجي signer contrat، عيطوا عليه ما جاوبش، عاودوا عيطوا عليه ما جاوبش، عاود ثاني قال لهم احكا راني الوالد عيان، لا راه ما عرفت انا في برشيد انا في سطات. après عاوتاني داروا معاه باش يجي لعندهم بن جلون باش يجي عندهم داك الشيء، ملي عيطوا عليه داروا معاه مع 6 مع 7 ونص، قال لهم انا راه غنمشي نحسن وداك الشيء وهذا. mais après صافي عاوتاني رجع الغدلين ولا يومين قال لهم لا خصكم تزيدوني على داك الشيء اللي اتفقنا عليه، تزيدوني 150 شوية 100 شوية، سالوا 80. mais finalement ما خوا بالكلمة ديالو، ما بقاوش سيناو معاه، هو تقلب على مصلحة ديالو، هما تا هما ما تفاهموش finalement في الاخر. الواعره في هاد l'affaire كلها اللي باقي انا ما فهمتهاش هي رد 400 مليون. بغيت نفهم علاش رد 400 مليون ما فهمتش. دابا ملي خرجت الهضرة بانه خوا بهم، لان ايت منا دوز ليه 400 مليون وصافي كانوا غيتفاهموا، قال لي غيعطيوه 200 في اكتوبر بيد ما يخرجوا الفلوس ويقادوا وتسالي بمليار و300. après قال لهم لا وانا خصني، المهم ما تفاهموش، عاوتاني قال لهم لا. mais ملي في خرجت هاد l'affaire كلها ويرد 400 مليون، ما عرفتش انا علاش رد 400 مليون ديالك، علاش ترد زعما؟ لا ولكن واش كيديروا des écrits ولا ما كيديروش عادي؟ دابا نعطيك لا 400 مليون فلوس والحاج. دابا هو كيتسال واحد 800 900 شي حاجة بحال هكا، دوزوا ليه tranche من الفلوس ديالك. كندوز ليه tranche خصني ندير un écrit. لا لاش écrit؟ لا خصني بانك راك توصلتي ولا الاخر. كاين الحاج ال virement هو اللي كرا الحاج دازت 400 ديالك. دابا السؤال انت كتسالني واحد 400 800 ولا 900 مزيان، انا بحسن نيه دوزت لك 400، علاش رد لي 400؟ علاش رد؟ دابا اللي كيتشاور مع هاد جبران والله العظيم الا عالم ولا ظالم، و400 ديالك علاش كتردها؟ تخلي 400 ومن بعد تقول لهم زيدوني الفلوس، زعما هاد رد لهم 400. هادشي ديال السينما وداك الشيء، حيت لا هادشي زعما هادشي ديال الابتدائي الاول، فلوسك هادوك خذهم زعما، ما فهمتش علاش ما رديتيهم. والمهم. الله يسهل عليه هادشي اللي عطى الله. جبران كيبقى واحد من اللاعبين الكبار اللي دازوا في الوداد، دوز مرحلة كبيرة في الوداد، سنوات كبيرة في فريق الوداد، هز Champions League، دار finale Champions League، بطل المغرب، فكيبقى لاعب كبير في التاريخ ديال فريق الوداد البيضاوي. mais القضية ما مشاتش بيناتهم، الله يسهل عليه، كيبقى جبران هو جبران في الوداد. mais هذه هي l'histoire، والله اعلم، هذه هي l'histoire اللي كاينه. هادشي ديال الفلوس عادل ديما فيه المشاكل. دابا كان انا تعطيني 400، لا هادشي ماشي الفلوس الحاجه، اسمعني تخلي 400 راه ديالو، ما يهضر فيها حتى شي واحد. وانا كنهضر معاك على الكلمه، تفاهمت انا وياك اليوم، تفاهمنا قادينا صافي غنقادو. مشيتي اليوم جيت سيني، غدا جي سيني، بعدو لا واخا نمشي غنحسن الحمام، الوالد عيان كذا مزيان. شكون اللي كيقول هادشي؟ جبران كيديروا معاه. شكون اللي كيقول هادشي بانه كيديروا معاه؟ كيتسناو فيه، هو غيجي هو غيدير، ما سيناوش. من بعد عيطوا عليه قال لهم لا زيدوني، واخا زيدوني واحد 150 100 كذا. في الاخر قلت حبس اخا ما زيدوك ما تزيدونا. غير هو فسال هذا الفيلم، علاش غترد 400؟ علاش؟ هذا السؤال، علاش رديتي 400؟ اش دخل على 400 في هذا الفيلم؟ 400 ديالك خلي فلوسك عندك. المهم mais bon هادشي اللي عطى الله، صبرا جميلا، يكون الخير ان شاء الله، نتمناو الخير. jusqu'à maintenant يمكن الميركاتو ديال الوداد، المشكل الكبير اللي كان عند الوداد العام اللي فات الحاج هو la défense. plus ou moins هذا العام جابوا الهولندي البرازيلي وردوا ابو الفتح، plus ou moins ثلاثة ديال les défenseurs هذوك شفناهم في Coupe du monde des bons joueurs. ابو الفتح كيبقى un bon joueur، رجع milieu، عمروا ال milieu، جابوا ال milieu، جابوا بزاف ديال اللاعبين في ال milieu terrain، جابوا هذاك وليد الصبار، جابوا هذاك الكونغولي عزيز كي، plus ou moins كاين لاميرات داروا انتدابات. L'attaque كان عندهم مشكل في l'attaque ومشكل في les latéraux، في les latéraux arrière droit arrière gauche عندهم مفيد وبوشتا، هادشي اللي عطا الله. حتى هادوك les remplaçants ديالهم مشاو. دابا جابوا جوج ديال les arrières droits، هذاك بوشواري قال لك كيلعب شوية هكا في بلجيكا وداك الشيء وهذا فرنسا وداك الشيء، وهذاك اللاعب ديال فتح سباته ما عرفت فيهم حتى شي واحد. انا المهم ça dépend المستوى ديالهم، ça dépend. المهم وانت العام اللي فات الحاج جبتي جوقه من فرنسا في première division، le Havre ها اوكسير ها سانتيتيان، تقعد فيهم مصدق. هذا هو المشكل. احنا دابا جبنا جوج ديال اللاعبين عاوتاني. انا باقي عقل فاش جا داك انزو، عقلتي هذاك الوليد القيامة، الجمهور خرج ناري جبتو لنا فتح سباته، ها هو عاوتاني فتح سباته بحال ديك ال contrat مع الوداد. فين شي واحد الو كيفاش دوز للوداد مع الفتح سباته، دايرة contrat مع الوداد، فين ما يدوخ شي واحد عندهم كيصيفطوا للوداد. avant-centre قال لك كاين شي avant-centre يقدروا يساليو به الميركاتو. دابا كاين الهنوري هذاك الواسطي، والله ما عرفتو واش باغيين يديروا به، حيت فين ما نفيق الصباح نلقى الواسطي اليوم avant-centre، غدا ailier gauche، بعدو arrière gauche، قدروا في ال milieu، فهمتي جايبينو هذاك بحال الجوك. عرفتي جوك دابا فاش في الاول لعبوا arrière gauche في هذاك الماتش ديال في تركيا، لعبوا arrière gauche شوية مع السد دخل ماركا البيت، قال لك لا هو اللي غيلعب avant زعما قمروا. شوف فين ما كاينه شي تقبه في الوداد ولا شي مصيبة في الوداد، هذاك الواسطي هو اللي غيحل. مزيان هاد l'affaire، جوك هادي واعرة، هادي واعرة هذا. دابا تصور دابا حكيمي شي نهار يلعبوه، هذاك تيلعب كلشي، هذاك كلشي هذاك. المهم هاد l'affaire هادي ديال دابا avant-centre قال لك غيجيبوا شي واحد arrière gauche، بوشتا ما غيتوعت هذا العام ما والو. الحاج الميركاتو راه قريب يسالي اليوم، قريب باقي شحال من ساعة، هذا هو الاشكال. ايوا هادشي اللي عطى الله. المهم الميركاتو مشكلة، حيت ملي وقع هذاك المشكل في la Coupe du monde des clubs الامور بدات كتصعب، وهذاك وما كانش واحد القراءة، ما كانش صيفطوا المترجم وجابوا المترجم. voilà هذا ما كانش شي حاجة اللي كتحس بها بانها غادي، يعني كتحس بان المسؤولين، كتحس المسؤولين d'accord بانهم. كانوا معولين من معولين باش يديروا شي حاجه. هما معولين باش يديروا شي حاجه، ولكن مع الاسف سميتو الامور مشات في دا المشكل. خصاص كان في les côtés. دابا راه اللي بغى يحمقني العملود وعطية الله، راه كانوا علاش كان عندهم مشكل en défense. دابا نقولوا الله تقضوا في الغرض، ولكن كان عندهم مشكل en défense. العملود وعطية الله كانوا oui. ما هضروا معاهم، ما تناقشوا معاهم، ما والو. دابا هاد العملود يحامي هادو كاع les latéraux اللي كاين عندك في الوداد كلهم يحاميهم بوحدو. المهم هادشي اللي عطا الله السوق، ما خبينا عليكم حتى شي حاجه.